Good morning. ازيكم يا شباب؟ اخباركم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. Today inshallah we are going to continue Oliver Twist chapter 3 part 2. تمام، النهارده يا شباب هنكمل مع بعض الجزء الثاني، فحضرتك تبقى فاتح المذكرة معايا ومتابع. تمام، ولو عندك اي سؤال تقدر تسأل على an advertisement about Oliver. طبعا دلوقتي بعد ما اتخطف من قبل الراجل والست وراح للعصابة تاني ورجع لهم اللي هو فاجن، ايه اللي حصل؟ A few days after Oliver had been taken back to فاجن، طبعا بعد ما اخدوه تاني ورجعوه لفاجن. Mr. Bumble was in London. Mr. Bumble كان موجود في لندن on the day that an advertisement came out in a newspaper. كان في إعلان موجود في جورنال. It asked for any information people had about lost boy called Oliver Twist. كان في بيطلب أو بيسألوا عن أي معلومات يقدروا يعرفوها أو يقدموها عن مين؟ عن أوليفر تويست. Okay. Mr. Bumble read this with interest. طبعا قرأ الإعلان ده باهتمام. Then asked people how to find Mr. Brownlow's house. طبعا سأل على Mr. Brownlow، أكيد الموضوع فيه فلوس. When he got there، لما وصل هناك he told him all he know about the bad and difficult boy. قال لهم كل حاجة شنيعة عن الولد ده. That he knows so well، وإن هو عارفها كويس. I told you he was a bad one said Mr. Grimwood. طبعا صاحبه دلوقتي بيلوم فيه، بقول له يا عم ما أنا قلت لك من الأول إن الواد ده شكله مش مظبوط. Sadly you were right، أنت كنت على حق said Mr. Brownlow. I don't want to hear his name ever again. مش عايز أسمع اسم الولد ده مرة تانية. asking Oliver to join to the gang. طبعا هيطلبوا دلوقتي من أوليفر إن هو ينضم الجانج يا شباب، معناها العصابة. One day at Fagin the artful dodger asked Oliver to clean his boots. طبعا طلب من أوليفر إن هو ينظف الجزمة بتاعته أو الحذاء بتاعه. Oliver didn't like doing these things. طبعا أوليفر ما كانش حابب إن هو يعمل الحاجات اللي زي دي. But at least he had people to talk to. طبعا ولكن على الأقل كان معاه بني آدمين بيتكلم معاها. Why don't you join our gang? The artful dodger asked Oliver. فبيطلب من أوليفر أو بيسأله، بيقول له إيه رأيك يا أوليفر ليه ما تنضمش للعصابة بتاعتنا وتبقى معانا في التيم بتاعنا؟ Take things and you will be rich. هتاخد الحاجات وهتبقى غني. If you don't take people's watches someone else will. قال له لو أنت ما أخدتش الساعات أو ما سرقتش الناس عموما، يعني أكيد في حد تاني غيرك هيعمل كده. I would prefer to go back to Mr. Brownlow said Oliver. قال لهم لا، أنا بفضل والله إن أنا أرجع تاني لمستر براونلو، الراجل كان معيشنا حياة كويسة ونظيفة وجميلة. فاجن won't like that said Charlie. قال له بس فاجن مش هيرضى ولا هيسمح لك بالكلام ده. He has plans for you. هو عنده خطط علشانك هيخليك المفروض تنفذها. Fagin's plans for Oliver. إيه هي بقى خطط فاجن من أجل أوليفر؟ Indeed at the same time in another house in London. تمام، في منزل آخر في لندن هم كانوا محتاجين إيه؟ فاجن was planning something for Oliver with Mr. Sykes. طبعا كان قاعد مع مستر سايكس ده اللي هو تقريبا كان البوس بتاعه أو حرامي زيه، فكانوا قاعدين بيخططوا حاجة من أجل أوليفر. and he was going to do more than take people's watch. إن هم بيخططوا لحاجات أكتر من إن هم يسرقوا الساعات بتاعة الناس. We need a boy to help us to get inside a large house in the countryside said Mr. Sykes. قال له إحنا محتاجين ولد كده عشان خاطر يساعدنا في إن إحنا ندخل لمنزل كبير موجود في الريف. Then use Oliver said فاجن. قال له خلاص مفيش عندي أرفع من الواد أوليفر، تقدر تاخده وتستخدمه في الحاجة اللي أنت عايزها. He will be just right for the job. هو هيبقى المناسب للوظيفة دي. Nancy can bring him to your house tonight. تقدر نانسي تجيبهولك معاها المنزل النهاردة. Okay. Bring Oliver to Mr. Sykes' house. طبعا هياخدوا أوليفر يا عين المنزل مستر سايكس. Oliver didn't expect to see Nancy when she arrived at Fagin that evening. ما توقعش إن هو يشوف نانسي. You must come with me to Mr. Sykes' house, she said. قالت له أنت لازم تيجي معايا لمنزل مستر سايكس. What for؟ طب من أجل ماذا؟ أنا هاجي معاكي ليه؟ asked Oliver. It's better that you don't ask. يعني من الأفضل يا أوليفر يا حبيبي إن أنت ما تسألش، تعالى وأنت ساكت. She looked at Oliver and could see that he was worried.
طبعا بصوا على أوليفر وكان باين عليه إن هو إيه قلقان يا عيني. look she said I'm not happy about this either. I have tried to help you. أنا برضو مش سعيدة باللي بيحصل ده. أنا حاولت والله إن أنا أساعدك but it's not good. I will try and help you again. هحاول برضو إن أنا أساعدك مرة تانية but this is not the time. ولكن مش ده الوقت المناسب يعني. Now come with me. تعال معايا Oliver. So Oliver had no choice and followed Nancy to Mr. Sykes' house. هيمشي ورا نانسي لمنزل مستر سايكس. Okay. Going to the country. دلوقتي بقى يا شباب هتبدأ الرحلة بتاعتهم لفين؟ للكانتري اللي هم رايحين عشان خاطر يسرقوا المنزل الكبير اللي فيها. The next morning after breakfast. بعد الفطار Mr. Sykes took Oliver by the hand. خدوا من ايده and they set off into a cold cloudy morning. طبعا طقس الصبح كان بارد كده مغيم. They travel all day. كانوا سافروا طول اليوم. Sometimes walking and sometimes going by coach. طبعا يتمشوا أو يركبوا العربة. It was dark when they finally arrived at an old house somewhere in the country. تمام لغاية ما وصل مكان ما. Mr. Sykes didn't knock. ما خبطش طبعا but opened the door and they went inside. دخلوا طبعا جوه منزل فبيقول له Mr. Sykes said a voice. Oliver looked up and saw a man with a long hair. بص كده على راجل لقى شعره طويل. Who told him to sit by the fire. قال له روح يا حبيبي اترزع جنب النار كده. Hello Toby Cricket said Mr. Sykes. وده بقى شخصية جديدة جاية معانا اسمها Toby Cricket. This is the boy who can help us tonight. هو ده الولد اللي هيساعدنا في العملية بتاعتنا النهاردة. Good. Now let's rest by the fire. قال كويس خلينا نرتاح كده ونتدفى شوية جنب النار. Said Toby. The fire was warm and it had been a long day. اقعد كده جنب النار وتدفى بعد اليوم الطويل والشاق ده. And Oliver soon began to fall asleep. أو ابتدى أوليفر يعني من التعب إن هو يحصل له إيه؟ ابتدى ينام. Okay. Breaking into a large house. هيبتدوا بقى دلوقتي يدخلوا. At 1:30 تمام in the morning في الصباح. Mr. Sykes woke Oliver up. صح أوليفر from a deep sleep. من نومه العميق يا عيني. صحاه فز يد وقوم. Oliver watched as Mr. Sykes and Toby each picked up a gun. خدوا في إيديهم بندقية أو مسدس. Then they told him to go with them. قالوا له يلا حبيبي تعالى معانا. They left the warm fireside and went outside. طلعوا طبعا سابوا النار وطلعوا في الخارج into a dark night. في منزل أو في ليلة مظلمة. They then walked for some time through the countryside. مشوا بعض الوقت خلال الريف. It was cold and Oliver didn't know where they were. طبعا الدنيا كانت برد وما كانش عارف هم رايحين فين. Eventually they stopped by a high brick wall. طبعا توقفوا جنب حائط من الطوب ولكن عالي. Climb up. تسلق. Ordered Toby. أمر توبي and Oliver followed him up onto the wall. وصعد ورايا عين أوليفر على الجدار الحائط ده. From the top of the wall يعني من أعلى الحائط Oliver could see a large house in front of him. شاف كده منزل قدامه and finally understood what they were going to do. وفهم يعني أخيرا هو بيفهم بعد سنة هما هيعملوا إيه. They were going to break into the house. بريك مش هيكسروا لا بريك معناه ان هم هيقتحموا المنزل. Please no don't ask me to do this. Oliver cried. قال له لو سمحت يا سيدي بلاش نعمل الكلام ده. Be quiet. Do as tell you or there will be trouble. قال له اعمل اللي انا بقوله لك والا هتبقى عندك مشكلة. Said Sykes meaningfully and he pointed to his gun. شاور يعني بالمسدس بتاعه to make sure Oliver understood what the trouble would be. عشان يفهم ايه نوعية المشاكل يا عيني اللي هو هيتعرض لها. Oliver followed the two thieves across the gardens. مشى ورا اللصين من خلال الحدائق to a small window. في شباك صغير at the bottom of a house. في منتصف المنزل. تمام. It was too small for any adult to climb through. طبعا صعب على أي واحد كبير أو بالغ إن هو يتسلق من خلال الشباك ده. But it wasn't too small for a child. ولكن مش هيبقى صغير على إن هو طفل يدخل أو يعبر من خلاله. They easily broke it
open طبعا كسروه وفتحوه and there was now a small space for Oliver to get into the house وبقى فيه مساحة صغيرة يقدر أوليفر يدخل من خلالها عشان خاطر يسرقوا المنزل ده. shooting Oliver take this light and go upstairs قال له خد كده النور ده والإضاءة دي مصباح ده في إيدك واطلع السلالم and then you can open the front door for us وتقدر تفتح لنا الباب بعد ما يدخل هو من الشباك said Mr. Syke. They pushed Oliver through the space in the window. طبعا دفعوا أوليفر من خلال الشباك دخلوه يعني and Oliver began to walk into the dark house ابتدى يمشي في خلال المنزل المظلم ده. Suddenly Oliver heard someone inside the house shout something. سمع كده حد من جوه البيت بيزعق وبينده. Then there was a loud bang. بعد كده كان في صوت عالي. Come back ارجع cried Mr. Sykes. قال له ارجع حيوان ارجع. Who took Oliver's arm and pulled him back through the space in the window من خلال الشباك. What's happened إيه اللي حصل to be asked. The boys has been shot said Sykes. Quick run قال له الواد اتضرب عليه نار. shot يعني أطلق عليه النار. امشي بسرعة. quick run اجروا بسرعة. إيه اللي حصل ده إن شاء الله يا شباب اللي هنعرفه next chapter إن شاء الله الفصل اللي جاي. try to study hard. حاولوا يا شباب إن أنتوا تذاكروا and see you next session إن شاء الله. goodbye.